الله الذي تعبده جميع الشعوب والأوطان. أهلا وسهلا بكم أعزائي المشاهدين والمتابعين الكرام لبرنامج رسائل مؤسسة نور الإنسانية التلفزيونية الأسبوعية. اليوم السبت نوفمبر 10 2018. فاصل ونواصل. حلقتنا الاستثنائية لهذا اليوم استضافة رئيس شرطة مدينة ديربورن السيد حداد ورئيس المجلس العربي الامريكي لحقوق الانسان السيد حداد. فاصل ولا نعود. Would you please introduce yourself to our audience? Haddad. I'm the chief of Dearborn. I've been here 11 years. I've worked in law enforcement for 46 years, and we have a great community here, and I'm really proud to serve Ahmed, you. would you please introduce yourself? عماد حمد المدير التنفيذي للمجلس الامريكي لحقوق الانسان AHRC. Tell us about our community behavior, about election, how they behave, how they are respond. Are they active, deactive? What's about your opinion? We have a great community here. We have 98,153 people. We had our election here just last Tuesday, and approximately 30% of all the registered voters voted. I can tell you that we had absolutely no problems at the polls, which we very seldom do. So our people are very passionate about what they do, but they're also very law-abiding in what they do. So we had no problems, and for 30% of our community to come out and vote, of the registered voters, 30%, that's pretty high for a non-presidential election. So I couldn't be prouder of our community. السيد حداد أشاد بدور الجالية العربية في الولايات المتحدة وتحديدا في مدينة ديربورن بدورهم الريادي والمشاركة الكبيرة، ولم يلاحظ ولم يسجل أي تجاوزات أو خروقات في هذه الفترة للانتخابات. سيد عماد حمد، حضرتك شاهدناك ولاحظناك في أماكن كثيرة ومتعددة تدعو الناس وتتحدث مع الناس من خلال اللقاءات والندوات حول تشجيعهم للانتخابات. لماذا تشجع هذه الناس وأولادنا وبناتنا على الانتخابات؟ أولا شكرا على الاستضافة. أنا أعتقد أنه الانتخابات كانت مفصل هام جدا في حياتنا كجالية عربية أمريكية وإسلامية، كما كانت لكل المجتمع الأمريكي. يعني الكل يقر بحقيقة أن هناك انقسام عمودي في الحال السياسي في المجتمع الأمريكي، والتنافس كان شديد بين الديمقراطيين والجمهوريين. أنه مشاركة الجالية إذا بدنا نحكي على ديربورن بشكل محدد كانت مميزة ومفاعلة، ونسبتها كانت مرتفعة قياسا بالجولات الانتخابية السابقة. Mr. Haddad, as Mr. Imad mentioned, there is a very active from our community towards the election. About you as an officer, chief, represent the police in our city, and we see a lot of misbehavior here and there. Is that affecting any politics, any offense to other communities, any replying, any mention you can talk about so we can follow up and cover this, any incident if it happened somewhere? There's nothing that really impacts the politics of it. I think that we do have some people that might commit a crime here, or we might have somebody that doesn't drive according to the law, but we just take enforcement or education to do that, to fix that problem. But it really doesn't impact our politics. You know, I think the politics are separate. Now, if people are not happy with what's being done, then they vote for someone else in hopes of bringing about a change. But the misbehavior that you mentioned, it doesn't really have anything to do with our politics. السيد حداد أخبرنا السياسة في جانب، ولكن نحن نعاني من هناك بعض التصرفات الفردية هنا أو هناك، ونقوم بعلاجها وفق القانون المتاح لنا في الولاية، وفق قوانين الولاية. أما موضوع السياسة والمشاركات والآراء فهذه متروكة إلى الناس. سيد عماد حمد، يعني بالنسبة لهذه المواضيع السياسية وتأثيرها المباشر على حياة المواطنين في اختياراتهم، في نزاعاتهم، في صراعاتهم، في ردود أفعالهم،
هل هذا لها تأثير هنا في الولايات المتحدة، خصوصا ونحن لدينا كثير من المشاهدين في العراق، في فلسطين، في مصر، في الأردن، في أوروبا؟ ما تعليقك على هذا الموضوع وحضرتك رئيس مجلس العربي الامريكي لحقوق الانسان ومتابعتك لهذا الدور؟ يعني أولا أنت بتسأل سؤال كبير ولا يمكن الإجابة عليه بثواني أو دقائق. أنا أعتقد أن هناك حقيقة لا يمكن لأحد أن يتنكر إليها أو أن يتجاوزها، حتى الرئيس الأمريكي نفسه، وهو أن الجالية العربية الأمريكية والإسلامية الأمريكية هي جزء لا يتجزأ من هذا التكوين الاجتماعي المتنوع في الولايات المتحدة الأمريكية. نحن هنا عرب أمريكيين من أصول عربية، نفتخر بديانتنا، بحضارتنا، بثقافتنا، ولا يمكن لأي جهة ما سياسية أو غيرها أن تنال من هذا الحق الذي يكفل لنا الدستور. مشاركة يعني الجالية العربية الأمريكية والإسلامية في جولة الانتخابات النصفية الحاسمة التي في نتائجها غيرت في مسار السياسة القادمة في الولايات المتحدة الأمريكية. يعني بمعنى آخر، حصول الحزب الديمقراطي على الأغلبية البسيطة في مجلس النواب سيعطي نوع من التوازن السياسي نوعا ما أمام سياسة الإدارة الأمريكية والقرارات التنفيذية المتعاقبة اللي في غالبها مجحفة في حق المهاجرين وعنصرية بامتياز. الآن نحن يعني في ولاية ميشيغان، على صعيد ولاية ميشيغان، أعتقد أنه لأول مرة تاريخيا يصوت ما يتجاوز 4 ملايين ناخب في الولاية من أصل المسجلين للانتخابات. يعني لأول مرة بنسبة 48% يشارك المصوتين. وكان للعرب الأمريكيين يعني الجالية العربية الأمريكية والإسلامية أيضا دور أساسي في فوز عدد كبير من هؤلاء المرشحين. ولكن هذا لا يعني انه المسيره انتهت هنا. انا اعتقد انه التحدي الاكبر هو ما بعد ذلك. يعني الجوله الانتخابيه القادمه ب 2020 هي التي ستكون اكثر حزما، لانه على صعيد الولايات المتحده الامريكيه كما هو على صعيد ولايه ميشيغان لا زال الجمهوريين هم في موقع السيطره على مجلس الشيوخ على صعيد الولايات المتحده الامريكيه. لا زال الرئيس ترامب هو الرئيس يعني ل 2020. في ميشيغان مثلا الجمهوريين لا زالوا يسيطروا على الحزب الجمهوري في ولاية ميشيغان، وأيضا لا زالوا يسيطروا على مجلس النواب في ولاية ميشيغان، رغم أنه حاكم الولاية، المدعي العام للولاية، سكرتاريا الولاية ربحوها الديمقراطيين. يعني الديمقراطيين ربحوا مقاعد انتخابية في مجلس النواب ومجلس الشيوخ على صعيد ولاية ميشيغان، ولكن هذا لا يعني أنه ستكون الحلبة أو الصراع السياسي راح يكون سهل وخالي من التحديات الكثيرة، ودور الجالي مهم في الاستمرار بهذا العمل. Mr. Haddad, Mr. Ahmad mentioned to us our community changed the direction for the election for the people who are targeting the location and the Parliament of Michigan. So as policemen, you are in the city of Dearborn, and the police share this opinion? Are they part of this election, or are they just watching? We don't have anything to do with the election except to make it safe. But let me tell you this, that we make sure that every single citizen has the safeguards of the Constitution. And it's not important, although it's valuable, but it's not important to measure us by our religion or our ethnicity. All too often somebody wants to divide us, and that's not acceptable. But what is important is that we treat everybody with respect, with civility, and give them access and equal access to their government. For example, if I go to the South End and they're first generation from Yemen, the women don't speak English. Somebody says, well, you're giving them preferential treatment by bringing an interpreter there. I said, no, I'm not. I'm giving them equal treatment so that they can approach us and tell us what their needs are, and so that we can tell them what our needs are to keep them safe. So it doesn't mean that everybody's going to be treated exactly the same, but everybody's going to be treated so that they can have access to us. And I think as a nation, we really get into trouble when they try to divide us along racial, religious, or ethnic lines, because everybody should be treated the same. We have 98,000 people that live here.
We got 200,000 people that come in and out of our city every day. And my mandate from my mayor is that everybody is treated the same. And he says it's one Dearborn. And anytime you deviate from that, then you really violated the Constitution. So I think that our nation can be best served سيد by that. حداد، تفضلنا إليه بالسؤال أنه هل شرطة ديربورن شاركت بهذه الانتخابات؟ هل كان لهم دور أو رشحوا؟ فأجوبته كانت جدا واقعية ومنطقية، أنه الشرطة هي لخدمة الشعب، لتوفير الحماية، لتوفير الفرص للجميع. ونحن أيضا هناك الكثير من أبناء جاليتنا، وأعطانا مثال سيدة من اليمن أتيت بها إلى الشرطة فطلب لها مترجم، فكان هناك بعض التحفظات من بعض الأشخاص والمسؤولين لماذا قام بهذا الموضوع بتوفير المترجم، فوضح لهم حتى تحصل على العدالة والمساواة بالحق بالمسؤولية بردود الأفعال، حتى نفهم ما هي احتياجاتها وتفهم ما هي واجباتنا. حضرة رئيس الشرطة قال أنه ديربورن واحدة ولا يمكن تقسيمها، هذا يمني أو لبناني أو عراقي أو أمريكي، مرفوضة، فهذا ضد الدستور، والدستور مدينة ديربورن هي واحدة وغير ذلك خلافا للدستور. حضرة السيد عماد، مثل ما حضرتك شاهدت ولاحظت، رئيس شرطة ديربورن قال ديربورن واحدة، هل هي ديربورن واحدة؟ نعم، ديربورن أنا أعتقد نموذج يحتذى به، نموذج يعني من التنوع الإثني والعرقي. وأنا أعتقد أنه وجودنا كعرب أمريكيين كجزء لا يتجزأ من ديربورن إضافي تكمل جمال هذه المدينة بكل المعاني. يعني نحن نفتخر بجاليتنا، بمؤسساتنا، بدورنا، بجيلنا الناشئ. وأنا أعتقد أن هذه الانتخابات إذا أبرزت شيء، أبرزت دور الجيل الجديد الناشئ الذي يعني الآن يرشح نفسه للمراكز الانتخابية ويساهم بفعالية والمشاركة بشكل ملموس وواضح في مجريات العملية الانتخابية. طبعا إذا بدنا نتحدث عن بعض النتائج أو الصور لاحقا ممكن نشير إلها بالأمثلة. Mr. Donald Haddad, there is so many points against Arab community, against Muslim. You mentioned to us earlier before we do this interview, by people looking at you, they ask you Muslim or Christian, American, Arabic. How you active with that? How you respond to offensive subject, offensive question to public or to person? I reject it quite quickly and openly, and I say that we're all Americans, we're all equal, and if somebody's going to practice any bigotry against you, they're practicing it against me, against Imad, and everybody else. Sometimes people think that there's a small target for bigotry, but there isn't. No one can tell what your ethnicity is or what your religion is, who your parents are, what your faith is, but yet if they make this assumption about Dearborn and they single out a certain religion, then we're all going to suffer the impact of that, and that's totally unacceptable. And not only as a city, we fight it pretty hard as a city. I'm very proud of that. Next week we're having a training for our entire faith-based community. People in Washington say, "Are you sure you want to do that?" I said, "What do you mean?" "Well, call your imams in one meeting, call your priest in another meeting." I said, "No, we deal with everybody equally. We're calling them all in." So next week we're going to have a big training, and you're going to find imams, you're going to find rabbis, you're going to have priests, you're going to have pastors, and you're going to have leaders of churches. And so we treat everybody the same. An attack on one is an attack on all. It really doesn't matter if you can't be safe in your church, your school. I don't need any other label on it. That's not acceptable. So again, and I think our dear friend Imad has said it several times, this is a unique city, and not only is it a model city for the country, we have people from all over the world come here to see how we treat each other with respect and how to generate respect. We had a group here from Central Africa, and I told them how I thought that if you allow somebody to divide you by religion, that you're at a disadvantage to meet any kind of social problem. And they said that that was the most inspiration that they got out of the whole 2-hour visit, because they're going to go back and change how they communicate upward with their own government and then outward with their community. I said, it doesn't matter. If it's wrong for one, it's wrong for everybody. If it's right for everybody, or right for one, then it's right for everybody.
And they were really impressed with that. And I said, the minute you deviate from that, one iota, then you start losing and not accomplishing what you want for your community or for your country. So I'm going to stick to that story. That's what I believe in, and I think it serves us the best. تفضلنا بالسؤال للسيد حداد انه كيف تكون ردود افعالكم عندما تلاحظون بعض التصرفات من افراد بمسميات تطلق على العرب الامريكان او المسلمين، بينادوهم باسماء مختلفه او بشخصيات او بهويات او الوان مختلفه، ما هي ردود افعالكم وكيف تتعاملون مع هذا الموضوع؟ السيد حداد اخبرنا بانه نحن نرفض هذه الموضوع جمله وتفصيلا، عندما تسيء لشخص فانك تسيء للجميع، لجميع مدينه ديربورن، وإذا أنت أحسنت إلى شخص فإنك تحسن إلى الجميع. قدم برنامج جيد للتعامل مع الجميع، وهذا البرنامج قدمه إلى واشنطن دي سي، وإجت عليه الإجابة كيف ستقومون بهذا الموضوع، هل تحتاجون مساعدة؟ فهو رفض وقال نحن نتعامل مع بعضنا، نتعلم من بعضنا ونحسن معاملة مع بعضنا. فابتداء من الأسبوع القادم سيدعو المسلمين والمسيحيين وكافة المعابد والأديان على الجلوس على طاولة واحدة، ويكونون الشرطة معهم، ويكونوا يعني شخصيات حكومية معهم، ويتعاملون ويتحاورون والوصول إلى نتيجة واحدة، وهي الجميع مع الجميع، الجميع يتواصل مع الجميع. هذا المشروع أستاذ عماد حمد اللي طرحه السيد حداد لهذا الموضوع، رجالات الدين الذين سيشاركون، هل للمؤسسات دور في هذا الموضوع؟ التحديات اللي تواجه الولايات المتحدة، المجتمع في الولايات المتحدة الأمريكية ككل، وحتى على صعيد ولاية ميشيغان، ديربورن جزء لا يتجزأ في مواجهة هذه التحديات. يعني موضوع مكافحة الجريمة، موضوع مثلا مكافحة الإرهاب المحلي، موضوع التثقيف والتوعية. أنا أعتقد أنه في ديربورن بالتحديد ومن خلال دائرة شرطة ديربورن، يعني ليس بجديد أن تقوم ببرامج تثقيفية وتدريبية وتوجيهية، سواء كان لرجال الدين بمختلف الأديان أو حتى لقيادات وفعاليات الجالية ومؤسساتها المختلفة المدنية والدينية وغيره، وحتى لعموم الجمهور. أعتقد أنه نحن يعني أمام هذا التحدي، وأنا أعتقد أنه مرة ثانية أؤكد للأهمية أنه دائرة شرطة ديربورن كانت دائما رائدة في مواجهة هذا التحدي وتثقيف وتوجيه المؤسسات والشخصيات كيف نواجه هذا التحدي الذي يواجهنا جميعا بدون استثناء. فدورنا احنا كمؤسسات مجتمع مدني مهم وفاعل بأن تساهم وتشارك في مثل هذه الدورات التدريبية لأهميتها للحفاظ على سلامة الجميع. Mr. Ahmad, he mentioned that you are very active for communication and connection with the non-profit organization, which is, we never heard about your programs. Just now Mr. Ahmad mentioned it. In the future, how can we be part of this activity that you have mentioned, so we can pass it international, or only your activities and duties only in Dearborn? It's important to work with these different social organizations and these human rights organizations because they reach a lot of the good people in the community. And when you're trying to build trust, you use different bridges. So Imad has a bridge, all these other social agencies have a bridge, and they really reach out to a lot of our community members. So we have to use everybody, and that includes our faith-based organizations, our schools, even our business sectors. They have a lot of outreach, and these are people that are trusted by the constituents, and even politicians in some cases. They have a certain group of people that rely on them. We have a very active Congresswoman here, Debbie Dingell. Everybody loves her, so she helps us with many of these trying social problems that we deal with. So it needs a holistic approach to get it done and to have an improvement. Organizations such as yours and Imad's and everybody else, we can't do it alone. So that's why we really push forward on that. السيد حداد أخبرنا بأنه شرطة ديربورن لديها الكثير من البرامج وتتعامل مع الكثير من المؤسسات، وسيد عماد حمد نموذج جيد يقتدى به. والعلاقة بين المؤسسات والشرطة أنه الثقة المتبادلة واحترام الخصوصية المتبادلة وعدم إشراك الآراء أو تهميش الآخرين. Mr. Haddad, there is
we have in so many, as you know, we are come from big background from Iraq, Jordan, Egypt, Lebanon. There is people out there, they are hope to watching us. We can do changes, passing messages. They're looking for us to from Dearborn to others, to nation. This is my question, because over here I know you have a lot of limitation, you have constitution, you have law, but there is a background, like we said, like we are as a human rights non-profit organization. We have members all over the world. So this messages that Dearborn has, how can we take advantage of this program? Certainly the Constitution that we enjoy here is a foundation for everything we do, but I think if like-minded people work hard together and don't give up, you can make the world a safer place, and that includes all the countries you just mentioned, whether it's Lebanon, Iraq, Iran, Egypt, it doesn't matter. I think that you have to have like-minded people that stand up for what's right, and they have to learn how to do it peacefully. As long as there's war and dissension, that's just a recipe for continued war and dissension. So you have to find some common ground in a peaceful way to make sure that you achieve your purpose. So that's all I can suggest. And I recognize that our country has a lot of shortcomings, but I wouldn't trade it for the world, because we can still fight for what's right here. And some people, they might live under a dictator or a monarchy. They don't have that right. So it's a much more complicated place, but we have to learn as a world to do this in a peaceful way. طبعا مؤسسة نور الإنسانية سألت السيد حداد بسؤال آخر، أنه نحن لدينا كمؤسسة كثير من الأعضاء والمتابعين والمشاهدين بالشرق الأوسط وبلدان مختلفة، كيف لهذه البرامج التي حضرتك نوهت إليها الاستفادة منها والنظر إليها والمتابعة والتعليم من عندها؟ فالسيد حداد أخبرنا أنه يجب على الناس كأشخاص أو كمجموعة أو كأفراد في المجتمع الدفاع عن حقوقهم بذاتهم. لا يمكن له أو لغيره أو أي شرطة بالعالم أن تعطيك حقك إذا أنت لا تستطيع الدفاع عن حقك والمطالبة في حقك. وأيضا برامجهم اللي تطرحها مدينة ديربورن هي موجودة للجميع. فنعم، وهو أيضا قال نعم، بعض البلدان لديهم دكتاتوريات مسيطرة على أفكارهم وتحركاتهم وتوجهاتهم، ولكن هذا لا يمنع أنه الإنسان يسعى ويجاهد ويعمل للسلام، وهذا ما نسعى إليه في مدينة ديربورن لنكون ناجحين في المجتمع. سيد عماد، هناك الكثير من الدكتاتوريات وهناك كثير من البلدان تعاني من الضغط والتهميش وفقدان حقوق الإنسان، وحضرتك شخصية عربية من أصول عربية، هناك الكثير من فقدان حقوق الإنسان في أوطاننا الأم. نحاول من خلال هالبرامج اللي نقدمها نحن موسوعة بلاد لعملية التثقيف والتوعية، كيف يمكن الاستفادة من برامجكم اللي تقدمونها وتواصلكم؟ يعني أولا عندما نتحدث عن حقوق الإنسان نتحدث عن حق إنساني للإنسان أينما وجد وبأي مكان. الإنسان إنسان بغض النظر عن أصله وفصله وديانته وعرقه، وبالتالي قوانين حقوق الإنسان لا تتحمل ازدواجية معايير، ولا يمكن لحقوق الإنسان أن تكون مرهونة أو رهينة سياسة هذا النظام أو ذاك. طبعا موضوع حقوق الإنسان يعني تحدي كبير يواجه العالم، يواجه الولايات المتحدة ويواجه كل بلدان العالم وكل المجتمعات. يعني هذه ليست مسألة أو تحدي مرهونة في بلد ما محدد. يعني الآن احنا نتحدث عن الديمقراطية في الولايات المتحدة الامريكية، ونصل إلى حد التغني بها إلى مستوى عالي. يعني بعد شوي بدنا نعملها جنة الخلود بالمفاهيم الديمقراطية، والحقيقة ليس كذلك، لأنه كل شيء نسبي بهذا الوجود. لأنه إحنا عندما نقارن الديمقراطية في الولايات المتحدة الأمريكية نقارنها بنماذج سيئة، لذلك تبرز كأنها نجمة ساطعة، ولكن هذا لا يعني أنه فيش تحديات تواجهنا. كل الأقليات في الولايات المتحدة الأمريكية عانت كما تعاني يعني شعوب بلدان مختلفة، قد تكون بطرق مختلفة، قد تكون بأساليب مختلفة، ولكن الحق الإنساني حق إنساني. يعني هناك وثيقة وقعت عليها كل دول العالم تلتزم فيها باحترام حقوق الإنسان وعدم تجاوز حقوق الإنسان، ولكن عند التطبيق العملي
يعني شيء مختلف. حتى الولايات المتحدة الأمريكية عندما نتحدث عن سجل حقوق الإنسان تأتي في مرتبة أدنى الدول مش أعلى الدول، وهذه حقيقة يعني ليست رأي وليست تحليل، هذه حقيقة موثقة بالتقارير، سواء كان تقارير الأمم المتحدة أو حتى تقارير المجلس الامريكان هيومن رايتس كوميشن في الولايات المتحدة الأمريكية نفسه. أنا أعتقد أنه يعني المسؤولية تقع على عاتقنا أولا كشعب، كأفراد، وكنشطاء في المجتمع المدني، من خلال يعني مقاومة القهر، مقاومة الاستغلال، الاستعباد، الحرمان إلى آخره. طبعا تعتمد على كل دولة وظروفها الخاصة والمساحة الممكنة لهذه الفئات أو لهذه الشعوب أن تتحرك. في الولايات المتحدة عندنا حرية واسعة جدا. نعم، القانون في الولايات المتحدة يمنع مثلا العنصرية، يحارب العنصرية ويعطيك الحق في المواجهة. هذه القوانين قد لا تكون موجودة في غالب دول العالم، حتى بما فيها الدول الأوروبية. لذلك نحن كمجلس أمريكي لحقوق الإنسان كجزء لا يتجزأ من عائلة حقوق الإنسان في العالم، سواء كان عبر الأمم المتحدة أو حتى في المجتمع الأمريكي، نحاول قدر الإمكان أن ندافع عن حقوق الإنسان في أي مكان وبأي زمان وتحت أي ظرف كان. Mr. Haddad, we are really happy to have you here in our show today. Any last word you want to say to our fans and audience? It's a privilege to be here, and again, the best way that we can help civilization is to let everybody work together, be civil, be respectful, and work with one another. You can't always get your way, but there is a good way that people can do better, and I would hope that that would happen. هل هناك كلمة أخيرة؟ أنا أريد أني أحييك، فتحياتنا لكم وشكرا جدا على الاستضافة. أعزائنا المشاهدين الكرام، نتمنى هذه الحلقة أن تنال رضاكم واستحسانكم. وفي الختام أعزائنا المشاهدين، نتمنى أن تكون هذه الحلقة قد نالت إعجابكم ورضاكم واستحسانكم، وأن يصل مضمونها ومحتواها لمن يعنيه الأمر أو الاختصاص. ترقبونا في الحلقات القادمة، تاركينكم في أمان الله وحفظه.